اليوم 4 ديال الحليوات بعجينه وحده كيجيو رائعين. اول حاجة غادي ناخذ 100 غرام ديال الزبدة، كاس صغير السكر، كاس صغير الزيت، قبيصه الملح، sachet فانيلا، زوج ديال البيضات، جوج معلقات ديال المايزينا، نص كيلو ديال الطحين، ومعلقة صغيرة ديال خمارة الحلويات. غادي نجمع العجينة ونقطعها على 4. الشكل الاول غنضيف له بودره كاكاو، الشكل الثاني شوكولاتة شعرية، الشكل الثالث عقده ديال البرتقال، والشكل الرابع غادي نخليه هكاكي. صافي غادي نقطع الاولى بكاس صغير هكا دوائر صغارين، الثانية غادي نقطعها مربعات بهاد القطعة هذه، الثالثة غادي ندورها كويرات صغارين، والرابعة غادي نقطعها بكاس كبير وغندير فيها ثقب في الوسط. صافي غادي ندخلهم يطيبوا في الفران من الفوق ومن التحت. من بعد الشكل الاول غادي نزوقو بشوية ديال الكاوكاو مهرمش مع الشوكولاط كحل، الشكل الثاني غادي نزوقو بالشوكولاط ابيض ورقائق اللوز، الشكل الثالث غادي نزوقو بمربى ديال البرتقال وشوية ديال الكوك، والشكل الرابع بكريمه ديال النوتيلا. كيجيو رائعين.